رح نتابع لليوم فقراتنا مع محطتنا دايما نهار الجمعة مع الجمال، وبخصوص الجمال جاي نصر. صباح الخير. صباح النور. كيفك اليوم؟ الحمد لله. عنا ملكات جمال اليوم بدنا نحكي عنهم. مزبوط. هو ايفنت كتير حلو، وبتعرفي كل الجنوب سمع عنه، واول مره بصير هيك ايفنت. مس شوف ملكة جمال الشوف كتير حلو مهضوم وبمستوى كتير عالي، يعني بتحسي كأنك عم تحضري مس لبنان يما الميركس دور. حنشوف هلا لقطات عنه، وانا كنت بالجوري، واكيد كان في لجنه كتير حلوين ومهضومين، وحطينا علامات حسب الاصول. منشوف لقطات مع باسل قسطنطين. ميرسي للبيكتشرز الحلوه اللي عرض لنا اياها بهالطريقه. جمال البنات اللبنانيات. هلا حاحكي عن جمال كم شخص كانوا موجودين ولفتوا لي نظري كأنا اخصائيه تجميل. اول شيء حنشوف اول صوره اللي هي مس الشوف. هلا اكيد طلعت كانوا البنات اول شيء بالشورت، بعدين بفستان، بعدين اسئله، والاسئله كانوا كثير صعبين، يعني بمستوى عن جد كثير عالي، وكمان كلياتهم مثقفات، يعني عن جد كانت بمستوى كتير عالي هيدا الايفنت. والحلو السهره كانت بتجنن. يا ريت سنه الجاي كل العالم يترقبوها ويحضروا. كان في فوق ال 500 شخص كحضور، وبمنطقه بتطير العقل. يعني الايفنت كان بمحل لو بالمي، كتير اوت دور مرتب، كبار، تحسي منطقة كتير حلوة، منطقة من لبنان. أكيد. بس هيك دايما بنحكي عن بيروت، لا مناطقنا الجبلية كتير حلوة. أكيد اكزاكتومون. هلا بدي أعلق على صورة البريزنترز. سامي أبو حمدان. هلا سامي المهضوم أول ما افتتح الحفلة حكي عن أمال علم الدين اللي هي خطفت قلبه لجورج كلون. نحن بنقول دايما انه اللبنانيه فيري اتراكتيف بشخصيتهم، بنفسيتهم، بثقافتهم، وبجمالهم. دونك لتشوفي امراه بنت من الشوف وهي من الشوف امال، ايه طبعا هالقد شدت حدا كتير مهم، وحدا كان مش ناوي يتجوز. دونك انا كتير برجع بالجمال والثقافه والتراديشنز. لو ما قلت له انا ما بقبل غير ما نتجوز، اكيد ما هالقد قتل حاله. هلا كمان بقول له لسامي انه منا بحاجه لجورج كلون لانه هو احلى منه. البرزنتيشن تبعيته كانت كتير كبار، بتحسي كانه ميركس تبع العالم، يعني بتحسي مستوى العالي عنا بلبنان بمستوى عالمي مش بس لبناني. وبلاس وقت احكي عن رجال حلو غير جوزي لانه هو احلى واحد بقول الاناقه الرجاليه اللي هي بتحسي الباربه مرتبه،
الدينين، الشعر، اللبس، الأناقة هيدي الرجالية اللي هو ما عندنا كرش زايد، الضفير مرتبة. أنا اللي بحكي عنه هيدي هي الترتيب. مش ضروري يكون ملك جمال العالم، بس الترتيب بالنسبة للرجال كتير مهم. هأحكي كمان عن ست اسمها كارمن أبو شقرة. حضرتها كانت ممثلة وزارة السياحة، ونيال وزارة السياحة فيها، وليه ما بتكون مرتجة بالوزارة؟ لأنه حلو تكون وزارة السياحة يعني جمال لبنان. دونك تكون الست يعني شوفي ملامحها، هي ست عادية بس الأناقة بجمالها ترتيبها، شعر، الجسم، الميك اب، الحضور، الكبار، يعني هيدا هو الجمال. مش الجمال بس انه تكوني ملكة جمال. هلا اكيد كريستينا اللي ربحت كانت بكل شيء حلوة. برافو. بس حبيت ضوي على لجنة الحكم، هي كانت معنا وكتير لفتت لي نظري. يعني الستات مثلا دائما بنشوف بالمجتمع ستات منفخين زياده، الحواجب كثير، يا ريت نرجع على الحواجب. صورتها بتشوفي حواجبها ناتشورال مرتبين. هلا اكيد يمكن تاتو، بس هيدا التاتو اللي بحكي عنه مش الاوفر. في حدا كمان مهضوم كان علق رجال كمان بالفيوتشر بحلقه بالليل انه حواجبهم عم بيصيروا اوفر مثل موشي ديان، يما شيء بخوف تو ماتش. انا بحكي دائما الجمال والتجميل هو الترتيب. كمان بالجوري في ست حلوة كانت مبينة ولفتت الأنظار، مش لأنه عندها انستيتيو، لا نشوف الصورة معنا بالاستوديو ولا شيء. هلا دايما في كتير ستات بيقولوا لي نحن مجوزين وعندنا أولاد. أنا عندي ولدين مع سيزيريان، يعني في كتير بيلاقوها عذر إن عندك سيزيريان ما يكون جسمك مزفل. هلا دائما التي في بنصحني 7 كيلو، هالصوره اخذت لي حقي انه ايدي مش ناصحين، جسمي مقبول، مش انه لاعبين بالصوره. هلا الفوتوشوب مش كثير، اكثر على الوجه بيلعبوا. يمكن ايه. هلا في ست كمان ماريا امير يزبك، مدام ولا المغني المشهور امير يزبك، اللي هو احيا الحفله وعطاها لون كثير حلو. اللي لفت لي نظرها فيها جسمها بيطير العقل ووجهها قمر. هي طلعت ملكة جمال المغتربين، وبلاس صوري حامل بالشهر الثالث. يعني بتشوفي، سألتها أنا إنه يعني جسمك هالقد حلو؟ قال لا، بنتبه، بعمل سبور، بنتبه على الأكل، بهتم بجسمي. هلا في كتير ستات بينطروا من بعد ما يخلصوا ثالث ولد حتى يبلشوا يهتموا. أنا اللي بنصحه مثل هيدي الست فينا نكون، يعني فينا ننتبه. أو من أول بيبي ما ناخد أكتر من 10 كيلو، من تاني بيبي قبل ما نبلش بالتاني نرجع قياسنا وجسمنا مثل قبل، نعمل سبور، ننتبه على الأكل، إذا في فات نعمل كافيتيشن عنا بالانستيتيو، نعمل اندرمولوجي إذا معبين سلوليت. دونك كتير مهم نهتم بجمالنا حتى لو نحن وحامل بثالث ولد. وذس از ذا بروف، يعني انا عم فرجيهم بروف اللي شفته بكل امراه. عندنا النجمه ليال عبود اللي احيت كمان السهره، كانت بتألقها، بجمالها، بعفويتها وبالجو الحلو. يعني دائما انا شعاري مش انه بس تكوني حلوه، انيقه وحضور مميز وبيلفت النظر. وهيدا اللي شفناه مع الكانديداس. هلا بنشوف كمان صوره عن الكانديداتس كلهم سوا. اذا بقول لك كل بنت، في بنات بعمرهم 17 سنه عن جد انا بقول لهم شابو با انه مرقوا قدام 500 شخص بدون ما يهزوا. في 2 3 لفتوا لي نظري، عندهم هالثقه بحالهم مبينه. حلو، يعني حلو الالقاء، الكلمات، الوجود، الجاذبيه اللي بكل ثقه نازلين. يعني وصلوا بالموتويات، هيدي يمكن بعد ما حدا عاملها بلبنان ولا برا، انه ميس جايه بموتو فاتوا فوتوا. هلا الافكار عم بتكون دائما هيك جديده حتى يغيروا من حفله لحفله. بس عن جد كان مستوى عالي لدرجه انه فور شور سنتجي ناطره اي متى يعملوها تكون من الحضور. هلا الكانديداس انا بالنسبه لي كلهم حلوين، جسمهم كثير حلو، مشيتهم حلوه. كان الحديث، السؤال كثير، الاسئله كانت صعبه. اكيد وقت تكون صعبه يعني المستوى العالي
بالعلم اللي عند البنات، وبتشكرهم لانه جرأة انه يقدموا، واهاليهم واز براود اوف ذم. بتعرفي من زمان بالجبال كنا نقول لا وكيف وعيب ومضبوط، يعني اليوم لا، صار في انفتاح على كل شيء، والناس صارت تعرف بكل شيء، وتعرف وين الحدود وكيف وباي طريقه. هيدا اهم شيء، هيدي ستيب كثير مهمه. دونك بنقول لهم مبروك للكل، مع انه مش الكل ربحوا، بس بالنسبه لنا كجوري كنا عم نلاحظ كل بنت عندها شيء سبيسيال وبتستحق ملكه الجمال. هلا اخر وحده مس كريستال نمر اللي هي ربحت الجائزه، اكيد ربحت تقريبا $1000 عندنا بالانستيتيوت تو بي بامبرد، وجوائز عديده قدموها كثير ناس نتشكرون، وبلاس كان حضورها كثير مميز. مش بس انه جسمها حلو، مش بس الفساتين كانت مقدمتهم ندوة الأعور، عن جد بقدم لها تحية، كانت معنا بلجنة الحكم. الفساتين بيطيروا العقل. كمان في حدا ساعدهم كيف يمشوا على البوديوم، عن جد كانوا بروفيشنال، بتحسي مستوى مس ليبان. هلا في كثير بيسألون ليه مش لسليبان، لأنه ما كان في كمان حضور بالمايو، وأنا كونسرفتيف مثلهم، يعني ما عندي مشكله بنتي تنزل معهم لانه بمستوى عالي. ليش لا بدون مايو؟ اصلا يعني الملكات الجمال اللي عم بيكونوا بالمناطق كمان عم بيكون في عليهم كثير شغل، وعم بيكونوا مرتبين وهيك، وبعدين يعني وقتها بده ينعمل مثل لبنان عم بيكون العدد قليل، مش عم بيستوعب كل جميلاتنا بلبنان. مزبوط. اخر صوره اكيد اللي توج كريستال نمر هو حبيب قلبنا ويسامحنا اللي كان معنا بفيوتشر تي في. كان حضوره كثير حلو وسؤاله كثير صعب. دونك مثله مثل البريزنتر اللبنانيه، واكيد هلا صار ممثل لبناني مشهور. عطى جو ونكهه لكل جروب بلجنه الحكم. اخر صوره هن مس جروب جين نصار اللي هن كلياتهم بناتي بيشتغلوا معنا بالجميزه وبصيدا، بقدم لهم تحيه، وكمان بيضوا لي وجهي لانه كانوا موجودين وكمان عملوا فليفر حلوه بالسهره. هلا اللي بدي اقوله شيء كثير مهم. امبارح كان في عندي دموازيل عمرها 18 سنه مثل البنات اللي قدموا. هلا هي جسمها اكيد ما بيساعدها انها تكون بالمسابقات، مش بالمسابقات. هي قصيره تقريبا متر تقريبا، كثير قصيره، وعم تعمل عمليات لتطول طولة 10 سم، يعني ماكسيموم فيها توصل 3 عمليات باجريها وبايديها لتصير بمستوى 1.5 متر. هلا هي اللي قهرها واللي اكثر شيء زعجني هي نظره العالم. ربنا وقتها بيخلق الجمال، بس مين ما خلقه اذا مش حلو كمان هيدا خلقه ربنا طبعا. بتمنى من كل المشاهدات، لانه اكثر شيء الستات اللي بيأذوا بنظرهم وبحديثهم، وكل البنات بينتبهوا اذا وحده ناصحه، اذا وحده قصيره، اذا وحده وجهها ما حلو، بليز هيدا خلقه ربنا. الجمال من جوا وكلنا عنا. مظبوط طبعا. هيدا هو جوهر الجمال بالنسبه لإلي. شو رايكم نشوف البرومو نهار الاحد؟ يلا رح نشوفها سوا. في شهر رمضان المبارك، شهر الخير وموسم الخير، بدنا نتوجه لكل أهل الخير بدعوتهم إلى المساهمة في دعم المؤسسات الخيرية، المؤسسات الإنسانية. ألف مبروك وجين نصار، إن شاء الله يصير منا جينات كتار لحتى يكون يعملوا عمل خير، والحافز الأساسي هو اللي بيبني كل هالأمور هودي هو الحب. رح يترقبوا اكيد نهار الاحد. بس هيدي مقتطفات لجمعيه جين نصار للتنميه الاجتماعيه اللي اكيد برمضان بعيد الكل، واكيد في مساعدات من الجمعيه. يعطيك الف عافيه جين، موجوده دائما وين ما كان. رح ناخذ كمان مره بريك مشاهدينا ونرجع نتابع.